وكان حقا علينا نصر المؤمنين وجهد كل بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور ويا ولي ويا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير أجل لغير المؤمنين كل من الذي يكون مسلما كل زمن نفعتهم يا قدر الإيمان وتنبع جميع بالأمان في تولي وبلساني فتقد كل عن الملام عدد سيد البرايا أحمدا الأنبياء ورد يا محمدا بالصلاة والسلام أبدا لكم كما أخذت من لم يعبدا إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء ورد منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسلم سؤالي بالمنطقة ما يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلا يصل سيد الورى مختارا يا بعد جعله مختارا نادو صل وسلم في أبد أنا الذي لك يقود من أبد أقم صلاة لجميع الأنبياء وارد بالتسليم واذكر كلها نافع صل وسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة جنة العظيم السمدي على النبي وآله ومحمد وتم كائد العداء إلى العداء يا من خباني بمخجل العداء